بسم الله. السلام عليكم خاوتي. في هذه لا فيديو راح نقترح عليكم كلكو زيدي، وهذه لا فيديو سي لا سويت تاع لا بروميير فيديو اللي هضرنا عليها على لي بتي بولو، على لي فيتور ميتيي اون الجيري بور كومباتر لو شوماج ولا البطاله. بيان ايفيدامون هاد لي زيدي موجهين للناس المتواضعين اللي ما يعرفوش الخدمه، اللي ما يتقلشوش، اللي ما يتكبروش، اللي ماشي شايفين رواحتهم حاجه كبيره، واللي باغي جوست انه يخدم ياكل الخبز ويوكل ولادو باذن الله. هاد لي بيتي ميتيي اللي راح نبروبوزيهم جينيرالمون راح يتعلقوا بالفن والثقافه وبلوز موان الرياضه. راح نبداو بلي كلون. ميساج لي كلون اللي يستنى يخدم غير من الجمعه للجمعه ولا في لافين داني مع لي زيكول، وماشي كاع لي زيكول، بوتيت غير في العاصمه. لو كان نهضروا على قسنطينه، على بجايه، تيزي وزو، على بومرداس، تيبازا، المديه، الجلفه، بالسكره اي لي زوتر ولايه، كاين دي زونفون مساكن اللي جامي يحضر ان سبيكتاكل تاع كلون في حياته. انا واش نبروبوزي؟ ولي انت تستنى غير من الجمعه للجمعه ولا بالسبت باش تروح لي لاصال موغار، ولا تروح لي لاصال اطلاس في باب الواد، ولا لاصال سيارا مايسترا، ولا سينما الخيام، ولا لو تياتر تاع سونتر دالجي في لا روي ديزلي، باش افيك ان تاريف دونتري اللي نحيي كومام وزاره الثقافه اللي خلاتو 50 دينار لا رونتري بور لي زونفون، يدو لي بارون ولادهم يحضروا. اكسكوزي-moi. Bon, pardon, on revient à nos moutons. نعاودو لي كلون اللي لا بلوبار ils le font par passion، ما كاين كلون اللي راهو يعيش بالمهنه تاعو. الوغ مادام ما عندناش دي سيرك اون الجيري، دي سيرك بيورمون الجيريان، ومادام لي كلون ما راهمش يديروا دي تورني على طول ريغوليير، سو كو جو بروبوز يخدموا مع لي زانيفرسير ولا مع لي بتيت بارتي ولا حفلات تاع لي بارتيكوليي. وكي نقول لي زانيفرسير ماشي يروحوا غير لي زانيفرسير تاع لي ريش، والزوالي ما عندوش الحق يفرح بولادو ويفرح الدراري ويدير لهم بتيت انيفرسير، يشري لهم فاردو جو سيدي ب50,000 ولا 44,000، يشري لهم ان طاخت ب60,000 ولا 30,000، سا ديبون. 100-200,000 قادر يدير بتيت انيفرسير، يعرض طفيل ولا طفيله، يعرضوا صحابهم تاع ليكول ولا الجوارين. لو كلون هذا درك انت راح تجي دير لي ان سبيكتاكل تاع ساعه توتو بلوز زو سوايع في لا جورني، يعطولك يا سيدي نقولوا 100,000، ماشي راك دبرت فيها لا جورني. حنايا نديشارجو الكوامن من الصباح حتى العشيه باش يعطونا 100,000 يا خويا، ونتعبوا ظهرنا يتعوج وحالتنا حاله تحت الشتاء، تحت الشمس، تحت كل حبوبه في رمضان ما نحكيلكش، باش تدي هذيك 100,000. انت تجي نون سولمون تو في بليزير لي زونفون، تسمى لو فات اللي تشوف غير لو سورير والفرحه تاعهم سي راك خلصت، وعند ربي راك تدي واحد الاجر ما يعلم به غير ربي سبحانه، وتزيد تدي لا جورني تاعك. هيا اليوم انيفرسير مع هذا، غدوه انيفرسير مع هذا، غير غدا انيفرسير مع هذا، 100,000 بار جور. قادر في النهار تخدم 2-3 انيفرسير يا صاحبي. ما نهضروش على الحفلات تاع الباك، حفلات تاع البي ام، حفلات هكذاك تاع دي بوت مام كبار، دي زادول دي جان يبغوا يزهاو ويديروا فيها ان بتيت بارتي، يحضروا فيها ان كلون. تدي 100,000 لا جورني، عندك 3 ملايين في الشهر. واش من شكون هو يعطيها لك؟ ني فري ني شارج ني والو، تديهم باردين. او كونترال تزيد تدي دعاوي الخير. هادي كونسيرنو لي كلون اللي صاسري بيان لو كان يهبط شويه، ما نقولش النيفو، يهبط له تعريف، ماشي يخدم لي ب500,000 2 ملايين 3، يخدم 100,000 200,000 لا سيونس، تخدم مع الشعب كاع. الزوالي راو البروفيت، انت راك خدام على شرك على طول، وربي يوفق باذن الله. هادي كونسيرنو لي كلون. لو مام برينسيپ ينطبق على لي زوموريست، هادوك اللي يضحكوا. انت راك غير ما بديت، ما راكش نقولوا معروف ولا تحضر في لي غران سبيكتاكل كيما تاع جمال دبوز ومراكش ديرير وما على باليش كيفاش، ولا الجيري اسيتيرا. علاش ما تخدمش مع دي بتي بارتيكولير، تحضر اون فات دانيفرسير ولا تحضر الكاش عرس، ولا يا سيدي خدم العرس، خدم لي بارتي، خدم لي فات اللي نكرمو فيهم لي ريتريتي، خدم il توت سورت دو فات. انت اوموريست تخدم قال 100,000 200,000، قال انايا نخلص لصاحبي عنده اليوم عرس، نخلص له يا سيدي
ان هوموريست، نجيب له ان هوموريست هاك 100 200 الف، ما دات ما جابت ما مزاولي لون بروفيت. ماناش باغيين حنا لي زارتيست يكونوا حكر غير على لي غيش. لي غيش يجيب ان كوارتات ولا يجيب توت ان اوركستر سيمفونيك ولا يجيب اون تروب تاع شعبي ولا اندلسي، بحار عليهم هادوك يخدموا مع الخشان. بصح انت ان هوموريست باغي غير ياكل الخبز، تسمى لا عيطولك في لا تيليفزيون راك تخدم، ما عيطولكش لا تيليفزيون راك تخدم حاجة أخرى، وهذا الموهبة هذه غير مرة في الزمان. لازم تدخلوا في عقلكم باللي لو فات اللي تخدم مع الزوالي سابروف با باللي نتايا رخيص ولا نتايا ماكش نيفو ولا نتايا تاع تصحل تو الموند ولا نو. ماشي لارجون لا كونتيتي دارجون اللي نخسروها على ان ارتيست اللي تبين قيمته. شحال من واحد راهو يسويفي فيه، شحال من واحد يحبو. درك انت تخدم لي مع 2 ولا 3 تاع لي ريش في العام، يرمي عليك 5 ولا 7 ملايين ولا 15 مليون بار سواري، ويرخصك وبالسقلة ويتقعر عليك ايتو. ولا تخدم مع واحد زوالي يعطيلك 100,000 ولا 200,000، بصح هو شنو يحترمك ويحبك ويكبر بيك ويوري لي فوطو لصحابو ويقول لهم شوفوا لي موريست فلاني جاني في الحفلة تاعي ايتو. تكون شعبي وش بيك بوبولار، الشعب قاع يقول لك هذا تاعنا، هذا ماشي سيتان ارتيست تاع لي ريش، هذا الارتيست تاع الشعب. خمم فيها مليح. وراك شهر خدمة كيما لي زارتيزون، خدام قاع العام، كي صيف كي شتا. هادي كونسيرنو لي كلون، كونسيرنو لي زيوموريست. دركا كونسيرنو لي زاكروبات، باش تقول لي في الجزائر ما كاش لي زاكروبات، هادي ما كاش منها. كاين دي زاكروبات قلال سي فري باسكو سا دوموند ان فيزيك ماشي با كوم لي زوتر. كاين دي زاكروبات تجي تقول لي كيفاش انا ندير دي زاكروباسي ونعي روحي ولا غير باش يعطيني 100,000. ياك راك خدام كيفك كي الناس، وعلاه اللي راهم يحملوا واللي راهم يديشارجوا الكوامن واللي راه يخدم في البارك واللي يخدم في الشونطي واللي يخدم في لاحة نهار كامل وظهره معوج، ما راهوش يتعب، ما راهوش يعرق. واللي طالع يخدم لك الضاله ولا يجيك اللي فوق باطي ما قادر يطيح نيمبورت كال مومون يتعوق ولا يموت، ما راهوش ريسكي. واللي راه فوق البوطوات تاع التريسينتي ما راهوش ريسكي. راك خدام كيفك كي الغاشي، راك تجي كيما لو كلون لوموريست، تجي دير لي زاكروباسي في لي فات دانيفرسال، فات الله اكبر الحق لي فات دو فان داني ولا نيمبورت كال فات. سا سير بيان لي زيكول، مدراء تاع لي زيكول، لي ديريكتور ديكول دي ليسي دي كولاج، لي زيكول بريفي. سا سيري بيان تتعاقدوا مع هاد لي زارتيست، يكون عندهم باج فيسبوك ولا ان بلوغ ولا ان سيت انترنت، اون كارت فيزيت تعيط له، قال في لافان دو تريماستر ولا شاك موا نديرو حفله لي زيكولي ولا لي زيتوديون، ويجوا ينحوا على خاطرهم، يشوفوا ان اكروبات، يشوفوا ان كلون، يشوفوا ان نيموريست، يشوفوا ان تروب دو تياتر. علاش المسرح يخدموا غير في خشبات المسرح ولا في دور الشباب ولا في دار الثقافه؟ علاش ماشي دي بتيت بياس دو تياتر امبروفيزي، ماشي اون بياس دو تياتر مسرحيه اللي تشلك 2 سوايع 4 سوايع، دي بتيت بياس دو تياتر دي مونولوج، وتخدموا مع لي بارتيكولير في لي فات تاعهم. قادر نخرجوا من لو كونسيبت تاع لا فات. انايا ما نديرش فات دانيفرسير، انا ما نجيبش ان كلون ولا نيموريست ولا ان اكروبات كل عام. قادر انا شاك ويكاند ولا شاك شهر نتفاهم مع صحابي، قال نديروا اون بتيت سواري بيناتنا. هذا الشهر نعيط نيموريست، الشهر الجاي نعيط الانكلون، الشهر اللي جاي نعيط الناكروبات، الشهر اللي وراه نعيط ان تروب دو دونسور، ورانا نديرو بتيت سواري. ولا خدام على شرك وخدام على طول وعلى بيان كاع. What is problem؟ خمو لها مليح. هادي كونسيرنو لي زاكروبات. نولو لي دونسور. لي دونسور منهم تاع لي بريك دانس. لي بريك دانس ما راهمش يخدموا بالموهبه تاعهم بلا دونس تاعهم. علاش ما يخدموش العراس؟ علاش ما يخدموش لي فات انيفرسير، لي فات فان داني، يخدموا دي فات تو كور؟ واي نوت؟ دي سبيكتاكل في الديار تاع الناس في لي زيكول. قال عندنا اون تروب تاع بريك دانس فيها 3 عباد ولا 4، انا كي نجيبهم 400,000 100,000 لكل واحد يا اخي، وراك تدي لا جورني تاعك وراك خدام. علاش لا لازم تخدم لي ب5 15 مليون وتخدم لي مره ولا 2 خطرات في العام؟
اخدم كل يوم يا سيدي، وخدم مع الشعب كاع، وتزيد تو دوفياندرا كوني، اون فوا انت تتلونسا والشعب كاع خدمت معاه وكاع عرفك وكاع يحبوك، لتما لا راك تحوس على الدراهم ولا ان بلون كارير، تقدر انت دير اون ايكول ولا تو كري اون انتربريز دو سبيكتاكل تعلم فيها لي جون بالدراهم، اون ايكول تو فورم لي جون بالدراهم، دير دي فورماسيون، وتما ما نقولكش اطلب 100 ولا تما دبر راسك. دو ان دو تخدم اون ايكول يولو لي جون يخدموا اتون كونت، يروحوا يخدموا ب 100 200 ولا ايسيتيرا، انت تدي ان بورسونتاج على شاك جون ولا شاك تروب انت اللي رسلتها. خمم لها مليح بصح او موان تبدا، او موان يكون كاين ان ديبي موديست، ماشي انت مازال ما بديتش انا خشين لازم تحضروني بخمسة 15 مليون. دير الاسم ومن بعد بغيت تقلش علينا تقلش، خدم غير مع لي ريش، والاخرين اللي راهم يديروا لي ديبي تاعهم يخدموا مع الزواوله، الزوالي لا بروفيت وانت راك خدام على شرك. هادي كونسيرنون لي دونسور. كونسيرنون لي بيلي دونسوز، لي دونسوز دو فونتر ولا لي دونسوز اورينتال، مصر يحضروهم في العراس. حنا عندنا دي دونسوز اورينتال مي مالوريزمون في المجتمع الجزائري يشوفوهم بخزرة عيانة، وقادرة تجي اون في تقول لك انايا انا راح نخدم ب100 و200 الف. هنا في هذا السوجي ما راحش نهضر، مي سي ليا دي في متواضعات اللي لان سو كال فون واللي مستعدات يخدموا، نون سولمون يقدروا يتعاقدوا مع دي زوتيل ويخدموا دي سبيكتاكل، باسكو انا كي رحت لتونس عندك شاك جور ان سبيكتاكل، اليوم يجيبوا ان دونسور تاع دبكه، الغدوه يجيبوا اون دونسوز اورينتال، غير غدا يجيبوا ان ميوزيسيان، غير غدا يجيبوا دي زاكروبات ولا دي فاكير. ميم شوز اللي قادرين لي جون تاعنا يتعلموا الدبكه ولا تاع الدرويش تورنر كيما في اسطنبول في لا تركي، ويخدم مع لي زوتيل مع دور الشباب دور الثقافه، يحضر في دي سبيكتاكل ويقدر يخدم في العراس. العراس نجيبو حنا غير ديسك جوكي سوايون ان بو اوريجينو كرياتيف، نجيبو ديسك جوكي ولا نجيبو ان نيموريست ولا نجيبو اون تروب تاع لوندالو ولا تاع ميوزيك سيمفونيك ولا pourquoi pas un groupe de rock ولا un quartet ولا un trio ولا une danseuse orientale ولا un danseur ولا une troupe de break dance. العراس تاعنا يكونوا بلوز انتيريسون، ماشي غير لي دي جي، لو دي جي في بلاصتو ولي زارتيست في بلاصتهم، هما ياكلوا معانا الخبز، ولي زارتيست نلعبوا لعب خفيف، ماشي تقول له اعطيني 5 اعطيني 7 اعطيني 2 ملايين، واللي فري تاع العرس يزيد نتايا تجي غالي. بصح لو كان 100 200 يا سيدي جوسكا 500 الف يقدروا يجيبوك، راك تخدم مع العراس والزوالي بروفيتي. هادي كونسيرنون لا دونسوز اورينتال اللي تقدر تخدم في دي سواري تاع بريفي ولا في دي فيت دانيفرسير ولا دي فيت تو كور، بو امبورت لو موتيف ولا لو تيم تاع لا فيت هاديك، سا سيري بيان. قال حنايا جماعه نديرو اون بتيت سواري نكرو ان نكرو لي سيرفيس دون دونسوز اورينتال، رانا سهرانين او بليزير. تري بيان. Question sécurité, qu'un les gardes du corps a dit. On va parler des gardes du corps. Concernant les gardes du corps, هادوك اللي يطرينوا الحديد اللي ما عندوش ما دراهم باش يخلص لي برودوي تاعو ولا لا سال تاع الحديد ولا ايسيتيرا، ولا لي سبورتيف اللي داروا لي زار مارسيو ما يخدمش بلي زار مارسيو تاعو، انت غير تسمع garde du corps او مينيستر ولا رئيس ولا ام دافير ولا لا اللي كاع هذا الشيء. انا جو دوموند با ان garde du corps اللي يعسك 8 اور ولا 12 اور بار جور، ما ندومونديش ان غارد دو كور بروفيسيونيل اللي يعرف يستعمل لي زارم وحالته حاله، نو. دركا لي ميليتير روتريتي اللي يبغوا ولا لي بوليسي روتريتي ولا يبغي يخدم غارد دو كور، ربي يعاونهم يقدروا يخدموا، عنده لاكسبيريونس عنده لا كلاس عنده الهيبه، سي ان بروفيسيونيل يخدم مع لي غيش مع لي فامي، ربي يعاونو. يقدروا هادو يديروا دي زيكول باش يلفورم، علاش ما عندناش دي زيكول بوغ فورمي دي غارد دو كور في الجزائر؟ راك دير دي فورماسيون، راهم الحمد لله دخلتنا العقليه تاع لي زيكول دو مانكينا لي مانكان، وراح نولي لي مانكان يديروا دي زيكول تاع لي غارد دو كور ويديروا دي فورماسيون بايونت وراه يخدم على شرو عادي. يكون كاين بليزيور كاتيجوري تاع لي غارد دو كور، الغارد دو كور ا طون بلان، غارد دو كور ا طون بارسيال، غارد دو كور اللي قاعد معاك كاع لا جورني وغارد دو كور اللي قاعد معاك 2 سوايع، ماشي كيف كيف.
والغارد دو كور دان سارتان نيفو والغارد دو كور موان ولا بور نو با دير اماتور ماشي كيف كيف. كاين غارد دو كور اللي تجيبو بور لاكسيون تاع يضارب ويريسكي ويلغيسك صافي، وكاين غارد دو كور اللي تجيبو جوست بور الحطه بور القعده بور الوقفه تاعو باش بور ديسوازيون باش يهابوك الناس ماشي كيف كيف. دركا نعطيك اكزومبل كيفاش تقولي ان شومور يخدم غارد دو كور. كيفاش؟ كاين الناس اللي تالمو مشغول الله غالب البنت تاعو يخاف عليها يبغي يبعثها الصباح تقرا في الليسي ولا الجامعه تعاود تولي العشيه هذا كان غارد دو كور. من الاخر زاويلي وعنده الحق، قال نجيب ان غارد دو كور عندك توصل لي الطفله الصباح تجيبها العشيه نص ساعه الصباح نص ساعه العشيه ديت لك ساعه من وقتك في النهار. هاك يا سيدي نقولوا مثلا 50,000 ماشي 100,000. قال هو يخلص 100 ولا 150,000 يخسر عليك 50,000 ولا نقولوا 40,000. نخسر على بنتي 40,000 بار جور، نقولوا تقرا 3 فوا ولا 4 فوا بار سومين 200,000 في السمانه. كاين اللي يقدر عليها. راك خدمت مع هذا وصلت له بنته الصباح وجبتها العشيه راك ديت معاه 40,000. راك تخدم مع هذاك 30,000 مع هذاك 20,000 انسي دو سويت. كاين دي جان مثلا قال انا يحقروني في ليكول، قال انا كي نخرج من المسجد يحقروني ولا يجوا يقريسوني ولا يدوا لي دراهم. كاين لي لوبا، كاين التنمر باش تفهموني مليح. كان دي غارسون يا سيدي نجيب هذا الغارد دو كور قال نجي كي تخرج من ليكول نجي نوصلك للدار نمشي معاك في الطريق واحد ما يدنا لك نحامي عليك. هاك 20,000 واش خسرت منها؟ راك تدي تعاود الخير راك حاميت على واحد، راك دار غاز وراجل وسيد الرجال وكاع شتا كاين، راك حاميت على واحد ضعيف باش ما يحقروش، وراك تدي فيها مصيريف، راك تخدم مع هذا 20,000 مع هذاك 30,000 مع هذاك 40,000 راك دبرت النهار تاعك. تسمى ماهمش غير لي غيش اللي لونغاج دي غارد دو كور، ولي غيش لازم ديرها مليح في بالك اي لونغاج ان غارد دو كور اللي يكون عنده اكسبيريونس وجينيرالمون دي مرسونار مرتزقه. من الاخر انت ما راح تدي الموس ما راح يضربوك بكابوس ولا يديروا لك بومبا، راح تعسصها والي ماشي واحد راح يخطفوه ولا واحد راهم باغيين يديروا له شونطاج ولا يسالوا له حسيفه ولا توصل الدراري ليكول تعاود تردهم تعس عليهم. البنات سورتو راح تخدم بزاف مع البنات باش ما ياغريسوهمش ما يتبلاوهمش ايسيتيرا، وراك تدبر فيها مصاريف على روحك. كان اللي يحتاج ان غارد دو كور اوكازيونالمون تاع مره في الزمان ماشي بيريوديك ماشي ريغولي ماشي دوما. قال انا اليوم عندي شغل راح نخرج مثلا من البنك دراهم ولا خفت ياغريسوني ولا يشوفوا معك غارد دو كور لابس حطاخ شي نعرض ايتو تخرج دراهمك من البوسطه تقدر تخدم نهار يخلصوا لي روتريتي. ايماجين كل روتريتي يونغاجي غارد دو كور ولا بداله يا صاحبي. قال هذا راه خلص دراهم تروح توصلوا لدارو ومن بعد تعاود تولي مع نوتر روتريتي يعطيك 20,000 توصلوا لدارو ولا تخدم قدام مع لي بنك. قال نروح انا ندفع دراهم في البنكه ولا نروح نخلص كريدي نام الزوالي يروح للا بنك ولا نروح نخرج دراهم من البنكه ولا نروح نخرج فو فوايي لو جور. جيب معايا غارد دو كور قال هاك 20,000 30,000 وروح معايا رافقني باش نروح نشري طونوبيل في السوق ولا نروح نكون رافد معايا دراهم ونخاف يقابروني يسرقوني ايتو. اونغاجي معاك غارد دو كور تاع اوكازيونال بور هذاك لو مومون. منها الحدايدي ولا هذاك اللي عنده فنون قتاليه راه يخدم بلا باسيون الموهبه تاعو، ومنها لعب خفيف وتخدم مع كاع الناس الزوالي لون بروفيت يكون عنده رفيق وانت راك خدام على شرك 20,000 مع هذاك 20,000 مع هذاك 20,000 مع هذاك تدخل 200 300 في النهار كي والو. شكون عطاها لك؟ حتى 9 ملايين في الشهر شكون عطاها لك؟ خموا لها مليح. غارد دو كور اوكازيونال بروفيزوار ماشي دايما بمصاريف خفيفه سي اون كوميسيون كوم اون نوتر. ماشي مشروط نونجاجي غارد دو كور طون بلان كاع شهر ونديرلو شهريه ماشي كاع قادرين لها. قال نحتاج غارد دو كور غير في الويكاند. كاين هذيك الخطره كيفاش جاتني الفكره تاع غارد دو كور. واحد الطفله في ان جروب تاع لي سورتي اللي جام بوكو و سورتير ان الجيري في الفيسبوك اللي نديروا له شويه بوبليسيتي اللي يجيو له كونساي. قالت كيفاش راني باغيه نخرج مع البنات اسكو تكونسيو لي كاش بلاصه غابه ولا جاردان وين نخرجوا حنا اونتر في بنات في بنات نديروا ان بيكنيك بلا ما يديرونجونا ولا يغريسونا. في كاع لي كومونتير قالوا لها ما كاش اون الجيري دو ان سكي مالورو
انه بنات يخرجوا بلا ما يتبلاوهم. دو ان قالوا لها لازم تدي معاك راجل، واللي ما عندهاش راجل واللي مشغول واللي ما عندهاش خوها، كل وحده وحكايتها. الور علاش ما يونغاجوش ان غار دو كور من نهار يبيكنيكي معاهم وراه قاعد وحواس ايتو بوندون سويعه زوج سوايع، وكاع راهم في 4 بنات ولا في 3 بنات، كاع يحطوا 30 الف، راه دبر فيها 90 120 الف. شكون عطاها لك؟ ما تجيبش ما با 4 سوايع، ما تضيعش ما با 4 سوايع من نهارك، راك دبرت فيها 120 الف. وما تتعبش، راك توقف، راح نخلصوك على الوقفه تاعك، هذا ما كان، ماكش تتعب ولا دير ايفور ولا تضارب ولا انت يشوفوك يخافوك يبعدوا، تما اوكان ريسك وراك خالص عليها. ايماجين خمو لها مليح. وما غاديش نحرش ولا جياحه ولا باسكو لو كان تشوفوا القور يخدموا مين داك بواحد الصوالح والله راه فري بيزار، خدمه بيزار. خمو لها مليح. غار دو كور للزواوله للشعب بور تو الموند ا طون بارسيال افيك اون بتيت كوميسيون. خمو لها مليح. هادي كونسيرنون لي غار دو كور. كونسيرنون لي ميوزيسيان، لي ميوزيسيان دركا كاين بليزيور تيب دو ميوزيسيان. كاين موسيقي اللي يضرب دربوكا، كاين اللي يضرب غيطاره، كاين اللي يضرب بالسانتي، كل واحد كيفاش. دركا بيناتهم نتايا ماشي ان جروب دو ميوزيسيان، ميوزيسيان واحد تضرب غيطاره. واش فيها يا خو انت تضرب غيطاره تروح تخدم في العراس، تروح تخدم في لي فات في لي سواري هكذاك 100 200 الف يا خو، راك خدام كل يوم يا خو. الزوالي بروفيتي، الشعب كاع يبروفيتي، كاع نديرو سهره نعيطو ان ميوزيسيان يجي يضرب لنا غيطاره، رانا نتشيخو يا خو اتايات ورانا زهوانيين نسمعو غيطاره يا خو. وعلاش لا والزاولي ما عندوش الحق يزها يتقلش 100 200 الف، راك دبرت فيها نهارك يا خو. خمم لها مليح، تقدر تخدم بليزيور عرس في نهار، بليزيور فات في نهار، الصباح قال راني فات دانيفرسار، في الليل راني نخدم عرس. خمم لها اون فات في ليكول مثلا، اون فات في اون يزين ولا شركه واحده ورايح روترات نديرو لهم بتيت فات. ايماجين راك تروح تضرب غيطاره ولا دربوكا ولا تروح تضرب الساكسوفون ولا لا ترومبيت ولا تضرب لهم الناي ولا الموندول. خمو لها مليح. نهار تولي اون كرون ستار ومعروف وعالمي سيتي، خدم غير مع الخشان مي اون اتوندون، علاش لا. ولا الجيتار ضربها غير خلوي دون طون كون واحد ما سامع بيك ولا من داك في اليوتيوب ولا في الساوند كلاود. Ça serait bien تخدم دي بتيت سواري tu fais profiter tout le monde، راك مع الشاب. كاين ان ميوزيسيان يقولوا له جيتار مان في السنترال بارك في نيويورك، عندهم شاك ويكاند يجي للسنترال بارك يضرب لهم جيتاره غراتويتمون ويروح لدارو، كاع يحبوه يا خو. انا مانيش نقول لك ضرب جيتاره غراتوي 100 200 الف درت فيها نهارك وراك خدام كاع، تخدم بلا باسيون بالمهنه تاعك، تخدم بالجيتاره تاعك. اللي تهضر معايا يقول لك الفنان ما يعيش في الجزائر، راني عطيت لك فكره. انت ما تستناش حتى تعيط لك اون شان تيليفزيون ولا اون راديو ولا في كاش مهرجان، ولا انت وحدك تخدم مع الشعب كاع. قبل ما نكمل لا فيديو اون ديرنيير بروبوزيسيون اللي هنايا تنتوجه لوزاره الثقافه والوزاره الداخليه والبلديات ايسيتيرا. يا جماعه باش نعاونوا الفنانين واي نوت تخموا مليح في هذه الفكره. علاش ماشي كيما باغي باريس حاشا النعمه، سمحوا لي مي فرنسا تبقى فرنسا من الاخر وجو ماكسكوز بور سارتان. علاش لي فرونسي حاشا النعمه ولي رو دار تاعهم معروفين عالميا، وين تلقاو فيهم لي ميم، تلقاو فيهم لي زاكروبات، تلقاو فيهم لي فونامبول، تلقاو فيهم كاع الفنانين دو تو جور. اون غو راك تجوز في اون غو تلقى الرسامين اللي يدير لك ان بورتري يرسم لك بورتري تاعك، تلقى فنانين دو تو جور اللي يجي يدير لاغ تاعو، والناس عجبك سبيكتاكل راك تتفرج ترمي 1000 فراك 2000 فراك 500 في الشابو تاعو. عندنا واحد الجيتاريست تاني في اودا من داك كي نجوز على سونتر دي لوازير سيونتيفيك قبل ما ندخل لا غروند بوست تلقاه يضرب جيتاره يرمولو 1000 فراك 2000 5000 او دار لا جورني تاعو. علاش ما يكونش عندنا دي غو في كاع لي ولايات دالجي، ماشي لي ولايات دالجيري ماشي غير في العاصمه، وهرن عندنا باجيج السطيف بارتو، يكون عندنا زنقه تاع الفنانين. يا خويا انا نروح نزهى
نكون رايح للخدمة ولا نتلاقى بيهم، نكون رايح نقرا نتلاقى بيهم، ولا في لي ويكاند سورتو لي ويكاند يزهونا وراه خدام على شرو يا خلو. انا نطلب من السلطات المعنية خلوهم قال لي يقبضوا طريق ما يديرونجو بيرسون، يديرونج با لي باسون ولا طروطوار، ولا كيما الناس راهم يحطوا طوابل في الطروطوار ويبيعوا الكاوكاو ولي مشوارون بابي والدخان ايتترا. دي زارتيست كل واحد راهو يدير الفن تاعو ويجوا الناس ويزهاو دراري يشوفوا. من الشعب الجزائري نولفوه على الفن، ماشي هو في طريق والفن في طريق. الفن ما يتلاقاوش به كاع، ما عندهمش عقلية تاع المسرح، ما عندهمش عقلية تاع السينما تاع لوبيرا تاع، ما عندهمش عقلية تاع يروح اون غالغي داغري واقفن باش يشوف الرسومات ويشوف لي بانتور تاع لي زارتيست. راهو حاجة غراف، لازم اون غونو افيك لاغ. يجي راني في الطريق وسيرتو لي ويكاند ما عنديش وين نروح نستخلوه، او هذا يضرب جيتارة من، راهو هذا يدير لي زاكروباسي من، او هذا راهو يصوتي من، هاوليك هذا كلون من، في لي جاردان هكذاك في لي بارك. علاش ما يكونش عندنا دي زارتيست هكذاك مسرحية دو رو تاع الشارع، مسرح الشارع، علاش لا؟ ولو خدام انا عجبني كي نرمي عليه الفراك. راني حضرت ان سبيكتاكل بالفراك انا واش خاسر، وهذاك الفراك وهذاك الفراك وهذاك الفراك وجاب لا جورني تاعو، وراه خدام على روحو وعلى وليداتو بالفن تاعو. وهنايا نفتح قوسين نهضر مع لي بورتريتيست. درك انت دير لي ان بورتري ب 250,000 300,000 في لي رو دالجي، يا هل ترى هذه تجيك حاجه عاديه؟ انا جو تروف سا انورمال. ترسمني الله يرحم والديك بصح ماشي 200 300,000 هكذاك روح يخدم لي بورتري تاع لي غيش، يروح يدير ان بورتري يعلقو في الصالون تاعو ولا في لا رونتري لو هول تاعو. او موا هبط شويه الاخر يا سيدي 20,000 50,000 نجي ندير ان بورتري، ماشي 200 300,000 يا صاحبي. انت شحال من بورتري تخدم في النهار؟ 200 300,000 تخدم مع 10 3 ملايين في النهار. انت هل ترى انت تجيك نورمال؟ وماشي بنتورة ولا غير بكريون الاخر وكالكو كولور، وماشي زعما الاخر الكنيون تاعك راهو قاعد قدامك ومن التصويره تعاود التصويره ترسم هادو 200 300,000. سبحان الله، يعني شويه نلعبوا لعب خفيف. انت بالرسم بغيت دير اون فورتين، بغيت تولي ريش، ما راناش في اون بورصه تريدر ولي فينونسي وتلعب على الناسداك ولا ما لا باليش. لا يا اخي، لازم تكون في متناول الجميع باش كاع البروفيت. انت من راك تخدم على شرك مي ميم الزوالي البروفيت سولون سي مويان. سيدي خلص 1800 كيفاش حبيت يروح المسرحيه 50,000 80,000؟ يا كل واحد ما يكونش جاهل، اللي يقدر يروح لها يروح لها، سوي با كونتر لي طاريف، واللي ما يقدرش يروح لاغو يشوف مسرحيه ب1000 راك ب2000 يمد واش عنده يا اخي، ولا ما ماتش هذه الخطره يمد الخطره الجايه ماشي بالسيف ويتقف يا اخي. واي نوت؟ هادي كونسيرنون لي زارتيست دو رو. ان شاء الله نوتر فوا على قدر الاله لكن عندنا دوطر زيدي كونسيرنون لي بتي ميتيي لي بتي بولو هكذاك رانا نتقاسمو معاكم. وجاسبر انكم تبارطاجوا هاد لا فيديو بوغ بلوس دو موند بوسيبل باش الناس تستفاد منها. انا ما نحتاج ني لي فيو ني لي جيم ني ريان دوطر، جوست باش بلوس دو موند يستفاد منها، باش ندو حسنات يا اخي. تحسب لنا صدقه جاريه، نهار انا يحطوني في هذيك الحفره وما هادو الافكار يكونوا يخدموا عليا، وانت اللي ساهمت في لو بارطاج تاع هاد ليدي هاد الفكره راك تدي معايا حسنات ايغالمون. وان شاء الله ربي يتقبلهم منا، وان شاء الله ننفعوا العباد والبلاد بمقدورنا. والله يوفقنا ويوفقكم. نقول لكم هاي النوتخ باذن الله، والله يرحم والديكم.